إذا رأيت الفيديو السابق عن الويب المظلم ستعرف بعض الأشياء التي يمكنك العثور عليها هناك. قد ينشر صحفيو حقوق الإنسان ويبث منتقدو الحكومات القمعية همومهم هناك، بينما يريد الآخرون فقط الخصوصية المطلقة عند التحدث إلى الناس حول صحتهم. مرحبا فيكم بحلقة جديدة من قناة الحصن الرقمي اللي راح نستعرض فيها كيفية الوصول إلى الويب المظلم. دعنا أولا نمنحك نظرة عامة عن الويب المظلم. في قصة أخبرتنا ناشونال بابليك راديو أن 96% من الإنترنت غير متوفر بشكل طبيعي، نسميها نظرية جبل الجليد، وهو ما يعني الإنترنت الذي نراه هو مجرد معلومات سرية. تخبرنا الموارد الأخرى أنها تشبه 90% والتي لا تزال ضخمة. إذا ما الذي لا نراه بالضبط؟ في البداية يجب أن نفهم الفرق بين الشبكة العميقة والويب المظلم. قد لا تكون الشبكة العميقة متدهورة تماما مثل الويب المظلم. الشبكة العميقة هي ببساطة جزء من الويب لا يمكن الوصول إليه من خلال المتصفحات التقليدية. أخبرنا أحد الخبراء الويب العميق أنه في الغالب قواعد البيانات خاصة وموارد الويب ليس المقصود الوصول إليها من قبل عامة الناس. الكثير من البيانات على الإنترنت ليست متاحة لدينا. الشركات أو البنوك لديهم قواعد بيانات خاصة أو قد لا ترغب في فهرسة بعض مواقع الويب، يريدون أن يظلوا غير قابلين للبحث. ليس من المفاجأة حقا أن معظم المعلومات المتدفقة حول الإنترنت محمية، ولكن لدينا الويب المظلم هنا كل شيء مختلف تماما. مكان حيث يريد المرء عدم الكشف عن هويته المطلقة. كما قلنا قد تجد منشقين سياسيين يعملون هناك. في بعض البلدان لا تملك الحرية لانتقاد القائد أو الحاكم. كيف يحصل الناس على هذه المجهولية التي يحتاجونها؟ حسنا، قد تتضمن الشبكة المظلمة التشفير، ويستخدم أيضا متصفحات الخصوصية الخاصة الأكثر شهرة وهو تور، والذي يسمى أحيانا راوتر البصل. إنه برنامج مجاني يوجه حركة المرور من خلال شبكة ضخمة تتكون من آلاف المراحل. تم تشغيل هذه الخوادم من قبل متطوعين. يستخدم مستخدمو تور هذه الشبكة عن طريق الاتصال من خلال سلسلة من الأنفاق الافتراضية من أجراء اتصال مباشر، مما يسمح ذلك كل من المنظمات والأفراد المشاركة المعلومات عبر الشبكات العامة دون المساومة بخصوصيتهم. كما تم إنشاء شبكة تور من قبل البحرية الأمريكية، ولا تزال ممولة جزئيا من قبل حكومة الولايات المتحدة. يمكن للأشخاص نشر مواقع الويب لا يمكن تتبعها. يخبرنا تور أنه بينما قد يفعل الكثير من الناس، أعتقد أن غرف الدردشة مليئة بالأشياء الغريبة. تحدث الناس عن أكل بعضهم البعض، صنع برجر بودل يذهب الكثير من الناس إليه. غرف الدردشة مخفية لمناقشة كيف نجوا من الإساءة، أو ربما الحديث عن مرض لديهم أنهم يخافونه. يمكن العثور عليها في غرف الدردشة المشفرة. هذا شيء جيد بالطبع، ألا ينبغي أن يكون لدى الناس في بعض الأحيان القليل من الخصوصية. ربما تتذكر أكثر المواقع شهرة طريق الحريق، وهو بمكان تتسوق فيه. يمكن أن تشتري أشياء كثيرة لن تراها تباع في مركز التسوق المحلي، ولكن بعض من هذه العناصر كانت مجرد أشياء عادية في الآونة الأخيرة. كانت ألفا باي وهانسا مغلقين. لنخبرك كيف يمكنك الوصول إلى الويب المظلم. في الواقع ليس الأمر صعبا على الإطلاق. إذا أحصل أولا على شبكة افتراضية خاصة، هذا أمر سهل. فقط اكتب في بحث جوجل VPN. بعضها مجاني وبعضها يكلف مبلغا صغيرا من المال. لا تحتاج VPN، ولكن إذا كنت ترغب في أن تكون أكثر أمانا احصل على واحد. حتى لو تم اختراق تور وأنت تزور مواقع الشبكة المظلمة، لأن لديك VPN من غير محتمل أن يتم تتبعه. حسنا، لديك VPN الآن. أنت مستعد لذلك الوصول إلى متصفح تور. للقيام بذلك فقط اذهب إلى تور وقم بتنزيله. لا يمكن أن يكون أسهل. تحميل فقط من موقع تور. إذا كتبت في جوجل داونلود تور براوزر، يجب أن ترى النتيجة الأعلى لمشروع تور. فقط انتظر قليلا ثم قم بتثبيت المتصفح على جهازك. سيكون لديك خيار البدء متصفح تور. هذا ما ستفعله. ستتمكن من الوصول إلى مواقع أونيو. إذا كنت ترغب في زيارة الأسواق، ببساطة العثور على قائمة سوق الدارك نت. يمكنك أيضا الانتقال إلى قواعد البيانات الشائعة لدليل البصل والويكي المخفي. سيخبرك هذا عن كيفية الوصول إلى معظم الأشياء في الويب المظلم. ملاحظة: من الأفضل عدم تغيير حجم النافذة أثناء وجودك في تور. يمكن للسلطات أن تتبعك أسهل إذا قمت بذلك. أيضا قم بإيقاف تشغيل جافا سكريبت، ويجب عليك وضع الشريط عبر كاميرا الويب، لأنك لا تعرف أبدا ماذا سيحصل. حتى مارك زوكربيرج يفعل ذلك. قم بتعطيل المايك الخاص بك. أيضا قم بإغلاق جميع التطبيقات الموجودة على جهازك الحاسوب. لا تستخدم اسمك الحقيقي، وحاول ألا ترسل لأي شخص صورة لنفسك. يجب عليك أيضا استخدام حساب بريد إلكتروني مجهول. عندما تنتهي من جلستك فقط أغلق جهاز الكمبيوتر الخاص بك. لقد كنت في الشبكة المظلمة ولقد فعلت ذلك بأكثر الطرق أمان. يمكن أن تكون شبكة الويب المظلمة مكانا مخيفا جدا، ولكن بالنسبة لمعظم الناس يريدون فقط البحث عن أنفسهم لسبب واحد: معرفة ما إذا كانت معلوماتهم الشخصية موجودة تم شرائها وبيعها في الأسواق الرقمية. يمكنك محاولة الوصول إلى الويب المظلم بنفسك. كم منكم دخل الويب المظلم؟ وما الذي كنت تبحث عنه؟ ماذا كنت تجد؟ هل لديك أي نصائح عن الويب المظلم لنا؟ قل لنا في التعليقات. تأكد أيضا من مشاهدة الفيديو الآخر لمعرفة تاريخ الشبكة العميقة ومن أين أتت. شكرا على المشاهدة، وكالعادة لا تنسى الإعجاب والمشاركة والاشتراك.